عسلامة مرحبا بكم. انا عزايا الشارع نيوتريسيونيست ديتيتيسيان. جيت اليوم باش نحكي معاكم شويه على الماكله والكونفينمون. دونك احنا توا في دوزيام كانزين نتاع الكونفينمون، مازالونا ايامات ان شاء الله وتوفى الازمه هذه ويدخل سيدي رمضان وبعد الصيف. دونك جو مو سوي دي، قلت علاش ليه ما نعملوش ان بتي تشالنج والايامات اللي مازالوا نحسنوا فيهم الماكله نتاعنا ولي زابيتود اليمونتير نتاعنا. دونك السوجي هذا يهم العباد الكل. العباد اللي تحب تنقص بوا هذه باش تكون لها لا فاز بري ريجيم، والعباد اللي ما عندهاش مشكله مع البوا نتاعها معناتها باش تحس روحها خير و اون ميور سونتي. دونك حضرت لكم 11 كونساي باش نبداو بهم ونحس روحنا ان شاء الله خير. دونك الكونساي الاولاني اللي هو تنظيم وقت الماكله ووقت النوم تاعنا. راهو تو ليي سي تري امبورطون باش نرقدوا بكري، نرقدوا انتر 8 et 9 heures par jour. كي نرقدوا بكري رانا باش نقوموا بكري اوتوماتيكمون ونقوموا او ميور هومور، ويبدا عنا وقت باش ناخذوا لي 3 روبا نتاعنا بار جور. تنظيم وقت الماكله اللي هو ماذا بينا ناخذوا الماكل ناكلوا لي روبا نتاعنا اور فيكس باش البدن يبدا مستانس وما يبداش يطلب في الماكله في نيمبورت كال اور. الكونساي الثاني ne pas sauter de repas، ما نقزو حتى ربا. عنا البتي داج نتاعنا، الفطور والعشاء كل واحد في الوقت نتاعو. البتي داج ما نفوتوش 9 ل 10، الفطور نص نهار ما ساعتين، العشاء 7 8، تو ديبون معناتها السيزون اللي احنا فيها. كما يقول المثل manger le matin comme un roi، à midi comme un prince et le soir comme un pauvre. معناتها في الليل نقصوا قد ما نجموا، في نص النهار on varie معناتها on mange un peu de tout، وفي فطور الصباح نجموا ناكلوا اللي نحبوا بيان سور في نطاق المعقول. ثالث كونساي اللي هو بالنسبه لي انا مهم برشا، نمغضوا مليح. راهو الكونساي هذا فما عباد معناتها يظهر لهم حكيتو فيها الوغ هو مهم على الاخر. كي نمغضوا مليح راهو باش نعاونوا الكرش نتاعنا باش تهضم خير. دونك باش نقصوا لي بالونمون، باش نقصوا لي غاز، وباش نقصوا اكل الغفلو غاسترو اوزوفاجيان اللي هو الجير. باش نعاونوا بور اون ميور دونتيسيون، على خاطر كي نمغضوا مليح لا بوش ال برودوي بلوس دو ساليف، وك الساليف هذيك ال نيتوا لا بوش نتاعنا ولي دون نتاعنا. كي نمغضوا مليح نعاونوا البدن باش ينقص. علاش؟ على خاطر المخ ما يستوعب اللي هو بدا معناتها ياكل كاين بعد 15 ا 20 مينوت. احنا كي ناكلوا في عقلنا راهو معناتها باش ناكلوا لي كونتيتي اللي حاجتنا بهم هكا. معناتها كي نبداو نزربوا في الماكله ناكلوا اكثر كونتيتي، معناتها باش نحسوا روحنا مازلنا ما شبعناش، سي نورمال، وناكلوا اكثر كونتيتي. دونك لي كونساي باش نمرضوا مليح اللي هو نقعدوا ناكلوا في عقلنا، معناتها نقعدوا في طاوله ما ناكلوش وحنا واقفين ديجا، ناكلوا افيك دي كوفير ونحسبوا كان لازم نحسبوا معناتها واحنا ناكلوا نحسبوا العشرة قبل ما نبلعوا الماكله. manger plus de fruits et de légumes، donc plus de fibres. ماذا بينا ساعه كي نشريوهم نغسلوهم مليح مليح سورتو في البيريود هذيا، نحطوهم في الماء ونحطوا فيه شويه جافيل ومن بعد نعاودوا نشلوهم بالماء. نجم نحطوا فيهم خل، الفايده نغسلوهم مليح. ماذا بينا نشريو لي فروي اي لي ليغوم دو لا سيزون باش تبدا فيهم معناتها المنفعه نتاعهم خير، وبيان سور يبداو ارخص زاده. نجمو ناخذوا بدي كونتيتي برشا ونحطوا في معناتها في الكونجيلاتور، هكاك يبدا عندنا معناتها نجمو ناكلوهم في لي سيزون الكل. نجمو زاده ناخذوهم اون كونسيرف والا سورجلي زاده كيف نفس لي بيانفي. وكي ناخذوهم راهو نيين المنفعه نتاعهم راهي تكون خير، معناتها اون سالاد لي ليغوم والا لي فروي ناخذوهم ان فروي كيما هو خير ملي نعصروه، والا ناخذوه اون كومبوت هكاك لي بيانفي نتاعو يقعدوا كيما هما من غير ما نخسروهم معناتها. خامس كونساي اللي هو ماذا بينا اون في لو بون شوا دي زاليمون، اللي هو ديجا ماذا بينا اون ايفيت لو ماكسيموم لي كالوري فيد. لي كالوري فيد فين نلقاوهم في تو سكي اندستريال، تو سكي برودوي رافيني، معناتها لي شيبس لي صودا الغوفريت هذيك راهو سي كاتاستروفيك. معناتها اون اساي دو مينيماليزي لو ماكسيموم. توا عندنا وقت في الدار نجمو نطيبوا احنا نو بروبر روسيت. ديجا الغوسيت اللي نلقاوها نحاولوا نقصوا اذا كان غوسيت سكري نقصوا لو سكر للمواتي.
نقصوا لي 3 بلون قد ما نجموا اللي هما سكر معناتها سكر سيل وفارين. اون فاري لي زاليمون معناتها لاسيت نتاعنا ماذا بها يكون فيها ان بو دو تو معناتها شطر لاسيت نتاعنا دو بريفيرونس تبدا فيها دي فيبر معناتها اون سالاد. السلاد ديما نبداو بها هي. الشطر الثاني يكون فيها بروتين زيد اون فاري معناتها البروتين مش ديما دجاج والا اللحم ماذا بينا شويه حوت شويه ليغومينوز اللي هما معناتها نلقاهم في العدس الحمص معناتها حاجات كيما هكاكا. والشطر الثاني نلقاو فيه لي فيكولون اللي هما الخبز البطاطا المقرونه الكسكسي الروز. هذوما كيف ما بوسيبيليتي باش ناخذوهم كومبلي طون ميو. سينو ناخذوا ما نفوتوش 10 مغارف كبار بيان سور طايبين معناتها 10 مغارف كبار طايب. on mange de bonne graisse مش الجراس الكل خايب راهو فما الجراس مونو ايبولي ساتوري باهين والبدن نتاعنا نستحقهم اللي احنا باش نلقاهم في البواسون غرا اللي هو الماكرو التون السردينه السومون زيت زيتونه. دونك ماذا بينا زيدا معناتها اون فاري الماكله نتاعنا ما تكونش مقليه نطيبوا في الفور نجمو نشوي والا على فابور. نعملوا ليستا قبل ما نمشيو نعملوا لي كورس نتاعنا. نجمو نعملوا ورقه صغيره في الكوجينه نعلقوها باغ اكزومبل في الفريجيدير الحاجه اللي توفينا نكتبوها في الليست هذيك وكي نمشيو نعملوا لي كورس نتاعنا يبدا عندنا اللي ناقص الكل. اما ليديال سي دو فير ان منو نتاع جمعه كامله بيان سور يبدا اكيليبري نتاع جمعه كامله بحسب المنو هذاك نقضيو القضيه اللي ناقصتنا سورتو في البيريود هذيا باش نقصوا الفريكونس نتاع لي سورتي نتاعنا والفريكونطاسيون نتاع العباد وشادين الصف وكل شيء. حاجه مهمه برشا زاده عمرنا ما نمشيو معناتها للسوبر مارشي واحنا جيعانين راهو هذيك باش معناتها ماذا بينا ناخذوا كل شيء ومن بعد كل شيء هذاك يتكدس لنا في البلاكار نتاعنا ونوليو ناكلوا فيه اتوري اترافير ونوليو نغرينيوتيو اكثر انسي دو سويت. بوار بلوس دو احنا توا قاعدين في الدار ما عندنا حتى اكسكوز باش ما نشربوش ماء نحطوا دبوزه نتاعنا نكملوها. لوبجيكتيف نتاعنا في النهار هذاك نكملوا دبوزتنا بيان سور ابار زوز كيسان نتاع ماء الصباح على الخوي وكاس نتاع ماء والا اون تيزان سخونه قبل ما نرقدوا. دونك فما اللي مثلا يقول لك ما نحبش نشرب باش نقعد ماشي يجي للتواليت ولا حاجه توا ما معناش الاكسكوز هذيك بدنك وعلى شنو تسنسو كي تسنسو انت تشرب ماء برشا تمشي سي نورمال ملو باش تمشي للتواليت برشا اما من بعد باش ينقصك المشي للتواليت هذيك وتستانس ما نرجعنا للخدمه وما رجعنا للقرايه كان ما سي بون معناتها. الماء ماذا بينا نشربوه بعيد على الماكله ما نشربوش واحنا ناكلوا على خاطر هذاك يعطل الديجيستيون اي غرينيوتاج به ما فماش واحد كي نا با غرينيوتي في البيريود دو ستريس هذايا به احنا ماناش باش نحيو الغرينيوتاج كومبليتمون اما اون فا غرينيوتي واحنا واعيين. قلنا ديجا كون فا فير لا ليست افون دالي فير لي كورس معناتها باش نشريو كان اللازم في اللازم. كومون غرينيوتي غرينيوتاج يجي او موان نخمو واحنا اون غرينيوت نحطو ديما على بورتي دي فروي اي دي ليغوم يحبوا اون غرينيوت كيلكو شوز ناخذو ان برودوي ليتي باغ اكزومبل ان ياغورت مع ان فروي والا اون تيزان معها شويه دي غرين ولياجينوز اللي هما كيما قلنا اللوز الزوز معناتها هذوكم معناتها او موان تبدا معناتها لمجه باهيه ومتوازنه وتنفع. نجمو نحطو باغ اكزومبل في بول نتاع ماء في شويه قارص شويه خضره مقصوصه بسبيس فقوس سفنيه زاد هذوكم اون بو لي غرينيوتي وقت اللي نحبو يشبعوا اون بلوس ينقصوا شويه من ستريس لو فاتك اللي تقرمش حاجه تنقص من ستريس. توا يقول لك في الليل ديما عباد تحب تتفرج مثلا على فيلم ياخذ معاها شويه شيبس شويه قطانيه الشيبس نحاولوا نيليمينيوه من الاول ننساوه خاطر ترو رافيني وياسر سكر ياسر سالي فيه سكر زايده دونك نحاولوا ننساوه خاطر ما فيه حتى فالور نوتريتيف. باغ كونطخ المايس نجمو احنا نعمل المايس نتاعنا كيما احنا نحبوا نجمو باغ اكزومبل نقصوا في الملح للمواتيي كيف نقصوا في الزيت زاده قد ما نجمو لو ماكسيموم وهكاك نجمو معناتها اون غرينيوت او موان نقرمشوا حاجه وهي معناتها تنجم. الكونساي التاسع اللي هو جيري سون ستريس افيك لاليمونطاسيون نحاولوا نتحكموا في الستريس نتاعنا
باش ونعطيو البدن نتاعنا شنو الحاجات اللي يستحقهم باش نقصوا من ستريس، اللي هما شنو اول حاجه هي المغنيسيوم. نكثروا من المغنيسيوم وين نجموا نلقاوه في الكاكاو الشوكولا نوار، نلقاوه في الليغومينوز العدس الحمص، نلقاوه في الجلجلين، نلقاوه في الجرين والهيجينوز الزوزه اللوزه البيستاش نواه كاجو. فيتامين بي، فيتامين بي نلقاوها زاده في البقول العدس الحمص، العدس والحمص والفول. والحاجه الاخرى اللي هي الاوميغا 3. الاوميغا 3 نلقاوها في الحوت الازرق، الحوت الازرق اللي هو التون السردين والماكرو. لي فروي دو مير زاده كيف كيف، ونلقاوها زاده في العدس والحمص. فوالا. اللي يقول فيتامين دي يقول شميسه، خاطر هي اكثر سورس نتاع فيتامين دي. ماذا بينا اون سيكسبوز او موان دو فوا بار سيمين entre 10 et 30 minutes. On expose الوجه اليدين و l'avant-bras bien sûr من غير protection solaire sinon ما عملنا حتى شيء. شنو هو الحاجات اللي نجموا ناكلوهم فيهم فيتامين دي؟ عندنا هنا العظم والحوت الازرق. اخر كونساي هو الاكتيفيتي فيزيك، ما ننساوهاش راهي مهمه برشا، حتى شويه خير من بلاش. نعرف تو سي با ايفيدون معناتها قاعدين في الدار وكونفينمون الاكثريه، اما كمان راهو فما دي سوليوشن. الانترنت فيها كل شيء، نجموا نحلوا معناتها اليوتيوب باغ اكزومبل، يسوفي دو تابي معناتها الحاجه اللي تحبها، كل واحد بشنو مستانس، فما يحب الكارديو، فما يحب الرونفورسمون المسكولير. اللي عنده جردة زاده ينجم يفي لو تو وكل مره يقوي شويه في الريتم، اللي عنده دروج زاده كيف كيف. الفايده نعملوا شويه خير من بلاش. ان شاء الله لي كونساي نتاعي يكونوا عجبوكم، حاولوا طبقوهم. ان بتي تشالنج راهو موش صعيب اما il fait la différence، وتتحسوها نتوما وحدكم بشويه بشويه. ان شاء الله الازمه هذه تتعدى على خير يا ربي، وان شاء الله كلنا نكونوا لاباس وتونس بخير.